كيما العادة جينا نشرو les glaces. Voilà، هذا جاي في السينيا، جاي مبلع. عجبني هذا الاخر ولا crème parce que مبلع، جاي يسربي لكم غير من هكا داير زداجه يسربي منها. جاي هايل الى les glaces. جاي تاني في الطريق تاع السينيا. هذا روعه روعه، la crème تاعه ما نحكي لكمش، بنين بزاف بزاف، حاجة نقية en même temps. وانتي شاكي شو هذا؟ لذيذة. علامة غيرتينا. اوه لا لا، شروز سعفيني. جيب لها، هي بغات كورني. جيب لك لا ماما. Voilà، شهيتكم في الجنة الشيرات. شيراز ما بغاتش panaché، بغات، قالت لنا جيبوا لي هذا مطرطق. اوه لا لا. علامة، قال لك هذا choco كاع. مطرطق والله العظيم. لا جربوا هذا la crème تاعه في الطريق اللي مجيت السينيا. La crème تاعه روعه روعه بزاف بزاف، من panaché علامة. خطاس la crème ماما تاعي. Voilà، بقى لي الملحشه تاع البارح، بقات لي نص دجاجه. هيا قلت نزيد معاها un gratin chou-fleur. هاد الشوفلور كي شراه لي مباشرة غليته وقطرته وحطيته في فريجيدير. قلت زعما باش من نبغي ندير gratin directement يكون واجد. Voilà، déjà راني مبارطاجيه معاكم هاد la recette تاع هاد الشوفلور. الا بغيتو نخلي لكم الرابط تاع الوصفة ولا شوفوا الوصفة مباشرة دروك معايا. وصفه تجي بنينه بزاف بزاف، جربوها كاع اللي جربوا الوصفة تاعي قالوا لي جاتنا علامة. Bon، اول شيء انا الشوفلور تاعي ما نديرهاش مباشرة كيما هكا في الاخر. شحال ندير ملعقة تاع زبدة نديرها في مقلة. Voilà، voilà، وعندي زوج سنينات الثوم، زوج سنينات الثوم. خلي الاولى اللي يبغي الثوم يدير هاد الزوج سنينات الثوم، اللي ما يبغيش الثوم يدير غير هكا دهان ويقدر بالشوفلور تاع الشوفلور تاعكم ديروا فوق الدهان مباشرة وقعدوا بشغل تكرازو في ال chou-fleur. ال chou-fleur تاعكم جا وقعدوا تكرازو فيه باش يجيكم بنين، ما يجيش parce que ال chou-fleur اصلا جاي صامت. Alors باش يجيكم بنين الا ديروا هذه الخطوة. ضربوا هذه الخطوة تاعي، قلت لكم اللي ما تبغيش الثوم غادي ديروا غير هذه الخطوة كيما هكا. نديروا له bien sûr شوية تاع حرور باش يجينا كيما قلت لكم يجينا بنين. كاين اللي يديروا غير هكا يديروه la béchamel، انا نبغي نكهة باش يجي بنين. الحمد لله. الا روماركيتوني كل ما ندير الحرور نعطس. راه الثاني كنت ندير في فيديو كيما هكا ودرت الحرور، درت له دروك الملح. Voilà، وسنينات تاع الثوم غنرابيهم. شروز جيبي لي la râpeuse بنتي، نجيب la râpeuse. Voilà، هنايا غنرابي الثوم تاعي. نقصوا الغاز وخلوها في غرضها كي شغل تاخذ ديك البنه تاع الثوم والحرور والملح وكاع. تبغوا تنجموا même ال fromage ديروا فيها هاد الخطوة، نجموا même ال fromage اللي يبغوا الفرماج بزاف يديروا فيها، يديروا دروك ال fromage. Voilà، ندير الثوم. كملتي شروز؟ كملتي؟ T'es sûre؟ الله مسكينه بنتي، مسكينه بنتي. Voilà، خلطوا. قالت لكم باغا طيح راهي عيانه parce que كل وحده عطيت لها خدمة. شيراز قلت لها صلحي عند الباب هيا، ودعاء قلت لها ست في الفريجيدير. كل وحده واش راهي تخدم. Voilà، تكتبوا الثوم تاعكم. قلت لكم علموا بناتكم. يعاونوكم من صغرهم. علاش؟ Parce que une fois يكبروا ويتعيزبوا ما قدوش نتحكموا فيهم. تقديش تكون عزبه تصوتيها، تقولها ما تبغيش دير، غادي تقعد بها تصوتيها. اصلا يولوا كي يكبروا شوية يولوا يغلبونا كما قال لك. Voilà، عليها يلقى واحد من يكونوا صغار نعوضوهم على هذا كيما هكا. واش قلنا؟ درنا ملح حرور، درنا الدهان، درنا الثوم. Voilà، دروك نفوتو la béchamel. غادي نخليها شوية هكا تتبنن لي مع هاد المقادير. Voilà، خلوها شوية تبنن مع هاد المقادير. Entre-temps غادي ن préparer la béchamel. Voilà، هنا درت زوج ملاعق تاع زبده، غادي نزيد معاها زوج ملاعق تاع، شدي شدي، نزيد معاها زوج ملاعق تاع فرينه. نتوما ولا la béchamel شحال la quantité راكم باين ديروا. وانا ما نبغيش نديرها عاقده بزاف، نبغي نديرها genre كريميه كيما نقولوا. Voilà، après نزيد فوقها الحليب، غندير نزيد à peu près un demi litre تاع حليب هكا. زيدي لي تشوفي مني هذا même pas، ونخلط مليح مليح باش يذوب لي. جيبي لي fouet بنتي باش يذوب لي. Bien sûr نديرو لها ثاني الملح voilà، ملح وحرور و la noix de muscade الا عندكم جوز الطيب، بصح جوز الطيب ديروا غير شوية. Voilà، الملح bien sûr. Voilà، قلنا un demi litre هذاك اللي كان عندي، ماشي كاع نص يوترو، même pas، غير شوية. Voilà، في هاد الخطوة تزيدوا فروماج. اللي تبغي دير فروماج هنايا هكا، اللي تبغي دير فروماج مع شوفلور، اللي تبغي دير غير من الفوق، هاد الخطوة اختيارية. Voilà، غادي نخليها تتعقد ونرجع معاكم. Voilà، انا خيرت هاد le moule، هاد le moule هو اللي غادي ندير فيه الكغاتان تاعي. Voilà، غادي ندير une couche الاولى، ندير une couche تاع la béchamel باش يجيني معمر بال la béchamel، وندير une couche bien sûr تاع الشوفلور. نبقى couche couche، sinon تبغوا تخلطوا كاع الخليط خطره وحده هنايا خلطوه عادي. Voilà، المقطع تاع من درت لكم من درت فيها الفرomاج في la béchamel، حتى راه يفيلمي، هو ما كانش يفيلمي. المهم ديروا des fois ال fromage، قلت لكم que ce soit في الاول، que ce soit في الاخر، que ce soit. Voilà، نبقى couche couche باش تجيني مشخشخه غاية الغاية ب la béchamel. Voilà، هذه هي. Voilà هاك نزيدو لها une couche تاع بيشاميل باش تجينا بنينه ومشخشخه. و la béchamel تاعكم ما ديروهاش عاقده، ما تجيش شابه كي ديروها عاقده. Voilà، نزيدو دروك la couche، اخر couche. Voilà، جربوا هاد la recette تاعي. هادوك العصب تاع شوف لا نقلعهم parce que يجوني يابسين. Voilà، غنوري لكم واحد l'astuce تاع كي ديروا من الفوق واحد العفسة بلا ما ديروا هذاك الفرomاج مبشور. نوريكم هاد العفسة تجيكم une couche من الفوق محمرة ومقرمشه. اللي ما عندهمش ال fromage ينجموا يديروا هاد الخطوة. Voilà، يلاق والسر تاع الكغاتان ب la béchamel باش يجي شباب، يلاق. La béchamel تاعكم تجي كريميه، كريميه معناتها comme crème، ماشي تجي يابسه، ما تجيش شابه. Voilà، هذا هو. دوك نوريكم تاني السر تاني تاع ال gratin. Voilà، هاني غطيت كاع من فوق الكراتان تاعي. قلت لكم اللي ما عندهاش مبشور الجبن ولا ال fromage، bon راني دايرة فيها فروماج من الداخل، ندير لكم astuce ندير لها. Voilà، هنايا عندي بيض كنت درته في la pizza feuilletée، بقالي ما نقيسهاش، bien sûr غطيته، غادي هو نستعمل به، غادي يجيني تحميره من فوق الكغاتان تاعنا. هذه astuce اللي ما عندهاش الفروماج، هكا تجيكم واحد التحميره علامه، جربوها. Voilà، ثاني aussi واحد l'astuce واحد اخر دوك نوريه لكم، وتجي ديك القرمشه. Toujours نقعدوا في لا للتبذير، ما تبدروش، toujours ما نبدروش. تبقى لكم بيض ولا ديروها dans une boîte، ما تحسيش كاع فاش تستعملوها. Voilà، كيما هكا غادي ندخلها طيب في الفرن. نجمو كيما هكا تاني تقضبوا خبز la chapelure، ديروها هكا من الفوق، تاني تعطيكم تاني تحميره. هذه deux astuces، يا البيض كيما هكا يا الخبز يابس. Sinon البيض وخبز يابس تاني يجيكم une couche مقرمشه، يجيك genre un gratin روعه روعه. ندخله يطيب ونرجع معاه. وبقات لي هنايا un demi poulet، نص دجاجه، قلت نحميها، نزيد معاها طبسي سلاطه مع الشوفلير. اي هذيك هي، الحمد لله يا ربي. Voilà، هاولا الكغاتان تاعي بعد ما خرجته من الفرن، هاولا جاني ديك التحمار من الفوق، بلا ما درت له الفرماج بلا والو، درت له غير هكا، كان باقي لي البيض، خلطت البيض ودرت من الفوق حبه بيض ولا. Voilà، تجي ديك التحميره تجي روعه. كغاتان تاع الشوفلور خفيف ظريف ساهل، من اروع ما يكون. جربوا هذه الوصفه. نفوتوا دروك نتعشوا. Voilà، هي اللي البنات حطوا الطابله. قلت لكم ال poulet بقى لي من تاع البارح، بقات لي un demi poulet وال gratin تاع الشوفلير هاولا. دوك نزيد نخلي لكم الوصفة بالتفصيل في اول تعليق مثبت. Bon، سلاطه normale simple. هذا هو عشاء تاعنا. Voilà، اللي شهيتها نقولها شهيتك في الجنه. الطاولة متواضعه، غادي نتعشى انا وبنياتي. Voilà، هذه هي، نتعشى ونرجع معكم. نتعشو هنا، يعني حاطه الطابله برا، مازال ما دخلتش الطابله parce que راه الجو على ما راه ما نحكي لكمش، الجو راه شاعري شاعري كما نقولوا. Voilà، الشيرات راهم موجدين رواحهم باش يتعشوا. نتعشى ونولي معاكم. ما عنديش حاجة في الكغاتان. ما عندك حاجة في الكغاتان؟ تاكليش كغاتان؟ ما عنديش حاجة في الكغاتان. شو عندك حاجة فاش؟ ما نبغيش كغاتان. الشوفلار. تاع الشوفلار، وا نوعوا شوية. عارفه بوتكرة تاع الشوفلار. غير انا واش الرز اللي ناكل ال chou-fleur. Voilà، بعد ما لمينا الطابله، حطينا ال dessert. اليوم ال dessert تاعنا les glaces، انا نبروفيتو صعيب. والزريعه دايما. بناتي دايما الزريعه. سيبقاو لنا ايام معدودة ويكمل la crème، الوقت تاع la crème. انا رانا نبروفيتو. بنتي قالت لي ماما يلق نبروفيتو هاد اليوم تاع la crème، ça y est غادي يبرد الحال. قلت لها واه، انا من عشاق la crème. شهيتها، نقولها شهيتك في الجنة. اللي شهيناها شهيناها في الجنة. سمعتوا شنو قلت لكم؟ راني دايرة زوج وصفات تاع la crème في القناه، دايرة une tarte، les glaces en forme de tarte، كشغل la crème هما une tarte. لا بغيت نخلي لكم الروابط تاعهم. ودايره les glaces normal. هي وصفه واحده، شوف sauf que وريت لكم وحده كيفاش ديروها en forme de tarte. Voilà. Voilà مع هذا الروتين نتمنى نكون خفيفة ظريفة معكم. نقول لكم ما تنسونيش دعموني بال j'aime، بال abonner bien sûr، فعلوا الجرس ليصلكم كل جديدي. خلوا لي تعليق مشجع، ما غادي نفرح به بزاف بزاف. Voilà نقول لكم دمتم في رعاية الله وحفظه، وشكرا والى اللقاء. ما قلتوش نتوما والى اللقاء؟ والى اللقاء. بناتي قال لكم والى اللقاء. نتلاقوا في حلقة جديدة، حلقة ولا وصفة جديدة ولا حلقة جديدة، وصفة جديدة، كل شيء. روتين ولا روتين جديد، حلقة خدنا يا راس. ماما شفتي في التحديات، هسه تخلينا التحديات يديروا شغل الاخضر والاحمر ويديروا لون مخلق متاعكم. هذه وين؟ فاش؟ 1 2 3 go قناة في اليوتيوب. في اليوتيوب يديروا زعما يديروا ياك واحدة الأحمر تاكل الحار، واحدة تاكل أعشاب خضراء على جال التحدي زعما يديروا. تسمع على خاطر التحدي ياكلوا الحار وياكلوا. باش تكبر قناتهم. وانتيا تبي تقولي؟ بغيت نقول لكم قلتها دعاء. تما سبقاتك. والقناة ديك اللي تفرجناها تاع المشروبات جديدة. يروحوا للخابات يتودروا زعما واحدة صاحبتها تودر، زعما كاين 5 صحابات يعيشوا في دار و زعما صاحبتهم تتودر في الغابة، يروحوا يحوسوا عليهم، زعما عندهم رحلة في الغابة، يقعدوا غير يروحوا للغابة. هي عجبتكم؟ شغل إنسان جاي يصنعوه باربي. إنسان عنده شعر شغل مستعار يلبسوه.